السلام عليكم يا المشاهدين، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويكونوا وليداتكم بخير. معكم خالتكم ربيعة الريفيه. نوريكم الدقيق تاع الشعير اللي غسلته وقليته. اني رايحة نرجعو حامضه دروك، نعجنو، نبيتو معجون، نعجنو دروك. ندير الملح وندير الخماره تاع الكسرة وندير اللبن تاع البقرة. ها هو اللبن تاع البقرة، يكون بايت ليلة ولا زوج، يقراص شوية مع الخماره تاع الكسرة، ونعجنو الحامضه، نبيتوها معجونه. الغدوه نديرها في الكوشة ان شاء الله. تابعوني وتشوفوا للاخير ان شاء الله يا ربي. غدوه تشوفوها ان شاء الله كي نديرها في الكوشة ان شاء الله يا ربي. هذا هو اللبن، خمارة تاع الكسرة راني دايرها، اللي راني مخلطها لهنا، وداير الملح وكاع مخلط كلش كيما راكم تشوفوا، ونخلطها باللبن. ها وكيما راكم تشوفوا هكذا هكذا. ودروك نزيد نروضها بالماء هكذا. هذه العادات الاخر، التقاليد تاع بكري تاع جداتي وامك. هذا هو الاخر. الحمضه كيبغوا يخدموها ما يخلوش، ما يدسوش الخميره، يعاودوا يديروا غير اللبن تاع البقرة ويديروا لها شوية خمارة. وبكري كانت الخماره تاع الاخر تجي مخلطه، ما تجيش كيما دروك هكذا يابسة جافة هكذا كيما راكم تشوفوا. هكذا كيما راكم تشوفوا هي الحمضه واعرة في الخبيز، بصح لازم نسعفوها ونخبزوها. والحمضه صحية ومليحه، هي للكلاوي ومليحه لكلش، ومليحه لصحاب السكر ثاني. معنا الاخير ان شاء الله. الغدوه كنديروها في الكوشة، ندركم بيتوها للصباح، تصبح قارصه سوا سوا. الغدوه ان شاء الله يا ربي نوريها لكم في الكوشة تاع التراب هكذا كما راكم تشوفوا. هكذا كما راكم تشوفوا، هاك نفرشوها العقاقير والثوم وكاع هكذا، ونزيدو الحار هكا هكذا كما راكم تشوفوا. ونديرو لها الشحم. هكذا، ونديروها في الكوشة تاع برا، تجي زينة صحية للجسم تاع الواحد، مليحة لصحاب الكلاوي. صحاب الكلاوي مكاش كيما الشعير و l'anémie ثان. l'anémie هي تزيد تعطي الدم للواحد. هكذا كما راكم تشوفوا. هاي دروك نقلبو هذه عليها. تعلموا بناتي، البنات تاع دروك اللي ما تعرفهاش تخدمها، هذه هي خدمتها. هكذا هكذا نقلبوها ونعاود نسقمو هذا هكذا نسقموها. هكذا ولا تتعلموا كاع ان شاء الله يا ربي. هكا نبرجوها هكا. مع الاخر نحطوها كما راكم تشوفوا على القصب، او نحطوها على القصب الحر هكذا كما راكم تشوفوا. ها هي بالكم. دروك من بعد نديروها في الكوشة، الكوشة راهي شاعله دروك. كيما راكم تشوفوا انا درناها في الكوشة دروك طيب، كي نقلعوها نوريوها لكم. ها هي كيما راكم تشوفوا راهي طابت.